درس النهارده ثالثه ثانوي اسمه الالكاينات. اسمه ايه؟ الالكاينات. صليتوا على النبي؟ زدتوا النبي صلاه؟ بسم الله. صوت وانا بشرح يعني صوتي كده هزعلك كده. اللي يعرف حاجه يا جدعان يساعدني بيها الله يوسع عليكم. الدرس اسمه الالكاينات. كلنا مع بعض اسمه يا جدعان؟ الالكاينات. عيش مع اللحظه. الدرس اسمه يا جدعان؟ الالكاينات. كان ليها اسم شهره اسمها اسيتيلينات، نسبة لأول فرد من عيلة اسمه ايه؟ اسيتيلين. بس ده اسم شائع. اسيتيلينات. حد يعرف حاجة عن العيلة دي؟ آخرها أين. آخرها أي اسم فيها آخره أين. وأين يدل على وجود رابطة مين؟ ثلاثية. وأما أقول رابطة ثلاثية يا أستاذ محمد، واحدة سيجما واثنين باي. واحدة سيجما واثنين باي. خد بالك يا مستر الواحد يقول له إيه؟ سيجما. واحدة سيجما واثنين باي. 2 باي سهلة الكسر. على كده الراجل ده هيبقى أكثر إيه؟ نشاط. أكثر نشاطا من الألكينات، والألكينات أكثر نشاطا من الألكانات. يعني ماشية. كل ما يزيد عدد روابط مين؟ باي، كل ما النشاط إيه؟ يزيد. ماشي. سلسلة متجانسة اللي طبعا مش مجموعة من المركبات يجمعها قانون جزئي عام. إيه قانون الجزء العام؟ CnH2n ناقص 2. وآخرك ين. اخرك مين؟ ين. ماشي يا استاذ. انت قلت انها سلسله متجانسه. ايوه. اول افرادها مين؟ نسمي ايوباك ولا شائع؟ ايوباك. كم سي؟ 2. يبقى اسمه اس. الرابطه ثلاثيه يبقى اسمه اي. يبقى على بعض اسمها ايساين. اسمها ايساين. مش ده اللي كنا بنحدد اطول سلسله فيها الرابطه الثلاثيه، وكنا بنرقم السلسله من الاقرب للرابطه الثلاثيه، ولو جت الرابطه الثلاثيه فين؟ في النص، يبقى من الاقرب للتفرع. لكن غير كده احنا بنرقم من الاقرب للرابطه مين؟ الثلاثيه. هو ده. دول تفرعات بعد كده. مش ده اللي احنا بنسمي كان لازم اقول رقم الرابطه في الاخر؟ يعني مثلا 1 بيوتين ولا 2 بيوتين. ايه الفرق؟ 1 بيوتين يعني الرابطه الثلاثيه عند رقم 1، 2 بيوتين يعني عند رقم 2. ماشي. سهله سهله سهله. استاذ عيش اللحظه معايا. مين اول فرد؟ ايساين. بس انا بحب اكتبه اسيتيلين. اسيتيلين C2H2. اسمح لي يا اسيتيلين اسالك بتتحضر ازاي؟ كعادتي في كل اللي انا عملته قبل كده. باخد اول فرد واتكلم عن تحضيره. اسيتيلين بتتحضر ازاي؟ قال لي انا مهم شويتين. مهم ليه يا اسيتيلين؟ قال لي تعرف دلوقتي. عشان كده استاذنك يا استاذ محمد احنا هناخد تحضيرين، تحضير في المعمل وتحضير في الصناعه. تحضير فين؟ في المعمل وتحضير في الصناعه. هو اللي بيفرق معاك. نبدا بالمعمل. اسيتيلين بتتحضر ازاي في المعمل؟ اسيتيلين بتتحضر ازاي في المعمل؟ قال يا استاذ محمد تجيب كربيد الكالسيوم. ما سمعتني اجيب مين يلا؟ كربيد الكالسيوم. قلت له اجيبه منين ده؟ قال لي من الارض يا استاذ محمد. تفحت كده زي علماء الجيولوجيا، تمام؟ تقعد تفحت كده تقوم جاي مطلع منها حته ايه؟ كربيد كالسيوم. شوف انا اقرا كده تفتح كده تجيب حته كربيد كالسيوم. فيها مشكله؟ صلينا على النبي. خدت حته كربيد الكالسيوم. بصي بقى بصي بقى يا جمال. تاخد كربيد الكالسيوم تنقط عليه نقطتين ميه. اسمع تاني كام نقطه؟ نقطتين ميه. كام نقطه؟ نقطتين ميه. انا طبعا ما فيش نقطتين بهزر معاك، بس انا بكلمك يعني الوزن هيبقى كام ميه؟ 2. في مشكله؟ طيب ممكن نكتب رموز عشان نشوف كربيد الكالسيوم ده هيطلع اسيتيلين ازاي؟ ساعدوني يا ولادي ساعدوني. كربيد الكالسيوم كالسيوم Ca. كربيد C. يا ترى كام ماسكه في كام؟ قال لي CaC2. يعني واحده كالسيوم ماسكه في كام كربون؟ 2. ممكن اعرف ليه ازاي دي؟ مش المفروض اسال عن التكافؤات؟
صلي على النبي. دول كام سي؟ 2 ماسكين مع بعض برابطه ثلاثيه. فاضل لهم يمسكوا في مين؟ كالسيوم. الكالسيوم تجافه كام؟ ثنائي. اهو دي كده ودي كده، الاثنين ماسكين فين؟ في الكالسيوم. بص كربون الكالسيوم عامل ازاي؟ كام سي؟ 2 سي بينهم رابطه ثلاثيه ماسكين في مين؟ كالسيوم. كربون الكالسيوم سي ايه؟ سي 2. يلا نقط عليه نقطه الميه زائد كام ميه بقى؟ 2 اتش او اتش. انا كواحد بفهم السي هتاخد مين؟ الاو اتش والاثنين اتش، واحده يمين وواحده شمال. يعمل مين؟ اسيتيلين. يعمل مين؟ يعمل مين؟ يبقى يلا بينا مع بعض. حتى لو هتعملها من هنا السي هتاخد مين؟ الاو اتش. سهم اهو سي اي او اتش باي 2. ليه باي 2؟ ده ثنائي واصلا دول 2 او اتش، ما هي دي 2 اتش و2 ايه؟ او اتش. يبقى السي هتاخد الاثنين مين؟ او اتش زائد حب عمرك اهو بقى. يلا ها كام سي؟ 2 هياخدوا كام اتش؟ 2، واحده يمين واحده شمال. سي 2 اتش 2 اسيتيلين. يبقى اجيب كربيد مين؟ الكالسيوم. يا جدعان نقول كتير اجيب كربيد مين؟ انقط عليه نقطتين ميه. ده الهزار بتاعنا. اجيب كربيد انقط عليه نقطتين ميه. يعني الدكتوره الاموره دي كده تفحت في الارض تطلع كربيد مين؟ الكالسيوم. وايه تعيط كده نقطتين ميه ينزلوا عليه. يوم جاي بهزر طبعا. ها يطلع مين يا جدعان؟ اسيتيلين. يطلع مين يا جدعان؟ اسمعها تاني 35 مره يلا مع بعض. ها اجيب كربيد. مش حاسس بصوتك معايا، مش حاسك تاني. اجيب كربيد انقط عليه نقطتين ميه. انقط عليه نقطتين ميه هيطلع اسيتيلين. هيطلع اسيتيلين. يبقى كل ما اقول لك حضر اسيتيلين تقول لي هات 2. كل ما اقول لك حضر اسيتيلين تقول لي هات 2. ونقط عليه نقطتين ميه. نقط عليه نقطتين ميه. طبعا معناها 2 مول ميه يعني، بس انا بايه بهزر معاك. استاذ محمد استاذنك، يعني جميل التوضيح ده، بس الراجل جه طلب مني في الامتحان وقال لي وضح بالرسم تجربه لتحضير الايصايم في المعمل. قلت له بس لعبتي جاهزين. انا عايزك تحس بالتجربه بقى لايف وانا بعملها لك. بص احنا هنعمل دلوقتي تجربه عملي ولايف. ركز كده معايا عشان تشوف وتعرف الخطوات الاحداث. بصوا ديت هجيب دورة اهو شايفينه اهو صعب كده، وهحط جواه كربيد مين؟ الكالسيوم. هينزل تحت اهو كربيد الكالسيوم اهو. صح ولا مش صح؟ اهو كربيد الكالسيوم فين؟ تحت اهو. بص بقى خطوه. هجيب من هنا صنبور اختصار لكلمه ولا حاجه، مش حاجه بس صنبور. في مشكله؟ ركز بقى معايا اهو. بصي انا عايزك تشوفي لايف اهو. هنحط هنا كام ميه كده، شويه ميه. جاهزه يا ماما؟ يلا هفتح الصنبور. هينزل مين؟ الميه. ما اعترضش عليك، تركزي معايا كده يا معفنه. فتحت الصنبور ابتدوا يتفاعلوا مع بعض. طلع غاز مين؟ اسيتيلين. طلع غاز مين؟ الاسيتيلين رمزه ايه؟ C2H2. بس في مشكله. خير. كربيد الكالسيوم ده كان فيه شوائب. فطلع مع الاسيتيلين غاز الفوسفين وكبريتيد الهيدروجين. اسمع تاني غاز منها الفوسفين وكبريتيد الهيدروجين. يبقى دلوقتي اللي طلع مش اسيتيلين بس، لا اسيتيلين ومعاه فوسفين وكبريتيد الهيدروجين. وكالعاده انا عايز اخلص منهم. الفوسفين رمزه BH3. رمزه يا جدعان الفوسفين رمزه يا جدعان كبريتيد الهيدروجين. اعتقد سهل يعني مش كويس. طب انا ذكي. ليه ذكي؟ بصوا معايا، الغازات طالعه من هنا اهو صح؟ واقفل كده عشان النفس بس، عشان مش هتطلع بره. هستأذن سيادتك لو انت ذكي، اول حاجه تسال نفسك فيها مستر، هي الغازات اللي طالعه مع الاسيتيلين دي غازات حامضيه ولا غازات قاعديه؟ طب ليه تسال كده؟ لو غازات حامضيه اغطسها بقلم، ولو
غازات قاعديه او سطحيه، وده اللي حصل. الفوسفين ده غاز قاعدي، غاز ايه؟ قاعدي. خلاص اخليها تبقبق هنا كده في ايه بقى؟ في حمض. بصوا شكلي، بصوا شكلي وحلاوتي وجمالي. بصوا رحت حاطط هنا H2SO4 CuSO4. لا تاني حاطط كام حاجه؟ 2. خدها لما نقرا الحته دي وما تقولش لحد. مستر نعم، ليه حطيت H2SO4 وCuSO4؟ حد يفكر معايا؟ فكر، هي مش عليك بس خليك فاهم، خليك فاهم من جوه. ليه حطيت H2SO4 وCuSO4؟ H2SO4 للتخلص من الفوسفين، والCu هو اللي هيخلص من H2S، لأن النحاس يترسب على أي كبريتيدات في الوسط الحامضي. صح كده ولا لا؟ بصوا ولاد الذين لما لقوا H2S ايه؟ طالع، قال لك نجيب له اللي يتفاعل ايه؟ معاه. نجيب له اللي يتفاعل ايه؟ معاه. يبقى احنا اهو مع بعضينا اهو ناس حلوه. مين ده يا جدعان؟ ها؟ اسيتيلين. مين ده يا جدعان؟ اسيتيلين. طالع معاه فوسفين وكبريتيد الهيدروجين. الغازات دي ناتجه من الشوائب اللي موجوده في كربيد الكالسيوم. هعديها على H2SO4 CuSO4. سمعتني؟ هعديها على H2SO4 CuSO4 يخلصني من الفوسفين وكبريتيد الهيدروجين. اللي يطلع بعد كده بقى خلاص يلا بينا. ها؟ الحته اللي انت بتحبها دايما اهو. ها؟ الدرق ماله مقلوب وكل ده غطسان فين؟ في الميه. في مشكله؟ يطلع لفوق يزق الميه لايه؟ لتحت. برضه كالعاده غاز عضوي لا يذوب فين؟ في الماء، مش هيذوب فين؟ في الميه. نفس الكلام، ما جبتش جديد، ما جبتش جديد. صعبه دي. فاين ذا ميستيك. ولا كده؟ لا اسمها سؤال. اوجد الاختلافات، كانت لعبه بتاعت زمان عارفها؟ يلا قول لي 10 فروق ما بين الرسمه دي ورسمه الايثيلين. يلا. الدرق مايل، هناك كان مايل، هنا ايه؟ عادي. امشي واحده واحده. مفيش تسخين، هنا كان في تسخين. كده 2. مفيش ترمومتر، هنا كان في ترمومتر 3. ها؟ الصنبور صح، هنا في الصنبور، هنا في الصنبور 4. هيدروكسيد الصوديوم هنا مين؟ ها؟ H2SO4 CuSO4 5. هنا كانت الغازات اللي طالعه غازات حمضيه، هنا اللي طالعه غازات ايه؟ قاعديه زي الفوسفين او H2S. على فكره H2S حمضي بس هو الفوسفين ايه؟ قاعدي. ها؟ 6. هناك ايثيلين الكين، هنا مين؟ الكاين اسيتيلين او ايثايل. 7. هنا كان كحول وحاطط حمض كبريتين، هنا كربيد كالسيوم وميه. 8. هنا كان نزع ميه، هنا انا بضيف ايه؟ ميه. 9. ها؟ فاضل واحده. قول. كده ابتدينا نهبل يا ابو الصحاب. زي واحد برضه في الحصه اللي فاتت قال لي اقول لك دي فيها 3 الوان، اللي هناك كان لون واحد. احبك. صلينا على النبي، صلينا على النبي، صلينا على النبي. استاذ محمد فهم. اسمع تاني. اجيب كربيد الكالسيوم. اول ما اسمع كربيد الكالسيوم انقط عليه نقطتين ميه. اول ما اسمع كربيد الكالسيوم انقط عليه نقطتين ميه. اول ما اسمع كربيد الكالسيوم انقط عليه نقطتين ميه. هيدي اسيتيلين. هيدي مين؟ اسمع تاني. اول ما اسمع كربيد كالسيوم، اول ما اسمع كربيد انقط عليه نقطتين ميه. اول ما اسمع كربيد كالسيوم انقط عليه نقطتين ميه. اول ما اسمع كربيد كالسيوم انقط عليه نقطتين ميه. هيدي اسيتيلين. هيدي يبقى كربيد كالسيوم يطلع اسيتيلين اللي هو ايثايل. في مشكله؟ قلت له لا. قالت طب صلي على
فبتقول لي ممكن احضره في الصناعه. بالله عليك ركز في الطريقه دي. انا ممكن كنت احضره صناعيا. ازاي يا استاذ؟ هنجيب الميثان. ايه؟ الغاز الطبيعي ميثان سي اتش 4. بس محمد ده واحده سي. ازاي واحده سي هيكون حد عنده كام سي؟ ها؟ 2. هجيب 2 ميثان. كام ميثان؟ 2. صلى على النبي بقى، صلى على النبي. صلى على النبي عشان هعمل دلوقتي حركه انت هتعملها في امتحان اخر السنه. همسك مين؟ همسك مين؟ واسخن جامد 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 عند 1500 وبرده بسرعه. تاني اهو. سخنوا جامد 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 عند كام؟ 1500 وبرده بسرعه. لو ما كتبتش تمرين سريع راح، لان ممكن يفتكروها تقطير ايه؟ اتلاف، او يفتكروه بتحرقه. فالراجل ده ناخد بالنا. تاني ها، اول ما تشوف المعادله دي هتقف في امتحان اللجنه، هتقف في اللجنه كده. دي مهمه جدا، دي ما تتنساش. تشوف الميزان فاهم؟ 1000 وايه؟ 500. النقطه دي مهمه قوي. يلا كده جبت تاني مره. يبقى انا همسك الميزان، همسك الميزان. يلا سمعنا. يلا هسخنه عند 1500 وتبريد سريع. ايدك مش حاسس بيها. هسخنه عند كام؟ 1500. لا كده معايا تاني. هسخنه عند 1500 وتبريد سريع. هتبرده بسرعه بحيث ان هو هيكش في بعضه كده. صح؟ هما كام سي؟ 2 يمسكوا في بعض. 2 في 4 بكام؟ 8. هناخد منهم 2 يتفضل كام؟ 6 اهم يا اخويا. 3 صعبة؟ مين بقى حبيبك ده؟ اسيتيلين. مين ده حبيبك بقى؟ اسيتيلين. حبيبك ده مين؟ اسيتيلين. او اسمه ايثايين. اسمه ايه؟ ايثايين. يبقى نعيش اللحظة تاني. اجيب الميثان، اجيب الميثان. اسخنه عندها 1500 وتبريد سريع. كام اسخنه عند كام؟ 1500 وتبريد سريع. هيطلع اسيتيلين، هيطلع اسيتيلين، هيطلع اسيتيلين. استاذ محمد مش الميثان ده انا كنت خدته الحصة اللي فاتت؟ ارجع بالذاكرة شوية للحصة اللي قبل اللي فاتت. سمعني. الميزان كان بيجي منين؟ من اسيتات. قول بصوت عالي. من ايه يا جدعان؟ كنت بعمل لها ايه؟ تقطير جاف. كنت بعمل لها ايه؟ تقطير جاف. واسيتات الصوديوم كانت بتيجي منين؟ حمض اسيتيك. حمض لما كنت بفعله مع اي حاجة فيها صوديوم. اذا نبدأ بسم الله والتحويل. من حمض الاسيتيك. كيف تصنع اسيتيلين؟ ساعدني يا بقى. اخد حام، اخد حام افعله مع اي حاجه فيها صوديوم. هيدي مين؟ اسيتات الصوديوم. هيدي مين؟ اسيتات الصوديوم. اعمل لها تقطير جاف. اعمل لها تقطير جاف. هتدي ميثان. هتدي ميثان. اخد الميثان. سخنها عند 1500 وتبريد سريع. شكرا. تفاعلاتك يا اسيتيلين. قال لي كالعاده احرقني. قلت له تعالى لما احرقني. قال لي بس انا احتراقي غير اي احتراق اي حد فات. قلت له ليه؟ قال لي انا ممكن اتحرق بطريقتين مختلفتين. قلت له استنى عليا. اشمعنى انت يا اسيتيلين اللي تتحرق بطريقتين وتتحضر بطريقتين؟ ايه ده؟ على راسك ريشه؟ قال لي بس يلا بينا. قال لي يا استاذ محمد انا C2H2. قلت له عارف. كتبتك مرتين لان انت بتتحرك بكام طريقه؟ طريقتين. قال لي اول طريقه انك تحطني في الاكسجين اهو O2. انما الثانيه انك تحرقني بالاكسجين O2 اهو. قلت له ما هو اي احتراق يا حيوان هيتفاعل مع منها الاكسجين. اكيد طبعا في الاولى هطلع ثاني اكسيد الكربون وبخار ميه. انما في الثانيه بقى ثاني اكسيد الكربون وبخار ميه. قلت له اقسم بالله هبهدلك. اعرف ايه قالك؟ قال لي بص بقى اللعبه كلها على الجواب في كميه الاكسجين اللي انت بتحتاج بيها. استاذ محمد هل انت موفر لي اكسجين كتير؟
ولا حبه صغيرين؟ قلت له مش فاهم. قال لي صلي على النبي. لو كان الاثنين اسيتيلين قصادهم 3 اكسجين، دول بالنسبه لهم كميه محدوده. كميه محدوده، يعني كده كميه الاكسجين مش كفايه انها تحرق الاسيتيلين ايه كله، فبالتالي هيتحرق الاسيتيلين هيتحرق، ولكن سوف يتبقى دخانه سوداء من الكربون، لان كميه الاكسجين كميه ايه محدوده مش كفايه انها تحرق كله. فالاسيتيلين لو اتحرق 2 اسيتيلين قصاده معاه 3 اكسجين، الكميه دي كميه محدوده ما تكفيش يتحرق كله. انما لو كان الاثنين قصادهم 5 فالكميه كميه ايه وفيره. اسمع تاني، الكميه كميه ايه وفيره. ولو الكميه وفيره خلاص اتحرق كله، ويبقى اللي فاضل لك وزن. اللي فاضل لك ايه؟ وزن. بس عشان بقى انت حرقته في وفره من الاكسجين، خد بقى النمره دي، عشان انت حرقته في وفره من الاكسجين هيطلع لك احتراق جامد جدا، حراره عاليه جدا بتوصل ل 3000 درجه مئويه. كم درجه يا ابو الصحاب؟ 3000 درجه. فالاسيتيلين لما تحرقه في وفره من الاكسجين بيدي حراره عاليه جدا، لا عاليه قوي، 3500 درجه مئويه. 3000 طب يوصل ل 3500 3000. صلينا على النبي. بيسموه ده لهب الاوكسي اسيتيلين. لهب الاوكسي اسيتيلين، مش اسمها لهب الاوكسي اسيتيلين. يستخدم فيه لحام وقطع المعادن. لحام وقطع ايه؟ المعادن. العيال كده وانت ماشي كده لما بتلاقي عمو السمكري، عمو السمكري وهو بيدقدق على الباب كده بيبقى جنبه انبوبتين، واحده كبيره واحده ايه؟ صغيره. الكبيره فيها اكسجين نقي والصغيره فيها منها اسيتيلين، وطلع من الاثنين خرطوم كده، وفي الاخر مسدس صغير كده بيطلع لهب صغير بيبقى لونه ازرق. الراجل طول النهار قاعد يعني يقطع ويلحم بيه. هو ده لهب الاوكسي اسيتيلين. يستخدم فيه لحام وقطع المعادن، بس بشرط تكون الكميه وفيره. كميه ايه؟ وفيره. صلوا على النبي في الهواء. لو جت ان الاسيتيلين اتحرق في الهواء الجوي، لا يبقى الكميه محدوده، لان الهواء في حاجات ثانيه غير الاكسجين. انما لو جالك ان الاسيتيلين اتحرق في الجو من الاكسجين، كده هو جايب اكسجين ايه؟ نقي، اللي هو قصده منها الوفر. بص تاني التكه اهي. في الهواء العادي، الهواء بالنسبه لنا والاسيتيلين يعتبر كميه محدوده، لان مش كل الهواء اكسجين. اما لو قال في جو من الاكسجين وكده بيتكلم في وفره، يبقى وفره ليها الاكسجين. ماشي؟ عشان بس ايه؟ ده لعب بالالفاظ، بس طبعا دي مش حاجه صناعه. صلينا على النبي. زيدنا النبي صلى. خد السؤال ده وادعي لي. علمت عطيات ان زوجها سوف يتزوج عليها، فاغلقت الباب ولحمته. فاغلقت الباب ايه؟ ولحمته، وقالت له اوريني هتروح ازاي. ساعد زوج عطيات في التخلص والخروج الى الفرح، علما بانه لا يمتلك الا حمد الاسيدك. سمعني يلا ياخد حام، ياخد حام، يفعلوا مع اي حاجه فيها عشان يجيب مين؟ اسيدات الصوت. عشان يجيب مين؟ اللي لما يعمل لها تقطير يطلع ميزان، يطلع ميزان. وصلت للميزان اسخنها عند 1530. هيدي مين؟ اسيتيلين. هيدي مين؟ اسيتيلين. احرقه في وفره ولا في محدوده؟ في وفره. هيطلع لها فلوس اسيتيلين، يقوم جاي فاتح الباب ويلحق الفرح. صعبه. اسيتيلين. قال لي خلاص انا اسمع الباقي بقى سهل، اعمل لي اضافه. قلت له يا حبيبي يا اسيتيلين، يلا يا اولاد معادله واحده ما نغيرهاش. سي شمال يمين. خد بالك دي سيجما والاثنين دول ايه؟ بار. اميزهم لك اهم يا اخويا
عشان ما تجيش تقول لي ما خدتش بالي. الراجل ده اسمه بالايوباك ايصاين. من عيلة مين ده بقى؟ القاين. والنبي يا حاج هعمل لك اضافه. هعمل لك مين؟ اضافه. الاضافه 4 حاجات. كل ما اقول لك تفعل اضافه تفكر في كام حاجه؟ 4. يا هدرجه. يعني ايه هدرجه؟ اتشيل اتش2. يا هلجنه. هلجنه يعني هالوجين. سي2 يا ار2 ار2. انت عارف تقول انت عارف. يا هليل هيدروجين. واحده هنا واحده هنا. انت حاطه اتش2 مره وسي2 مره. يبقى الثالثه مين ها؟ اتش2. واحده واحده. في مشكله؟ يا هيدرة ايه؟ 5. يبقى اسمع تاني. يبقى فاضي كام اضافه؟ 4. يا هدرجه يا هلجنه يا هليل هيدروجين يا هيدرة يا اتشي يا سي ال يا اتش سي ال يا ميه. في مشكله؟ نبدا بالسهل وارجوك ما تستعجلش تسمي غير لما ترسم عشان خاطري. حبيبي هدرجك يعني زي اتش2. في مشكله؟ اكتبها معادله ولا اكتبها بالمختصر؟ ها انتوا عايزين ايه؟ معادله ولا اختصر؟ معادله. يلا بينا. انتوا عايزين زائد اتش2 في وجود البلاتين او النيكل كعامل حفاز. مالين يا ماما يلا المنظر عامل ازاي؟ ها سي اتشاتك زي ما هي. صاحبي يرد عليا بقت الثلاثيه بقت ثنائيه. ها رابطه شمال رابطه يمين. هتحط هنا مين وهنا مين؟ اتش واتش. استاذن عيال الشطره. ده بقى اسمه ايه؟ اي سين ولا ايساين؟ سين ولا ساين؟ ليه سين؟ او اي سين صح لا؟ اي سين. اي سين. استاذ محمد بقى الكي الالكاين ها بقى الكين ها ايساين. وصلت مين؟ اي سين. ماشي. طب ناخد كمان اضافه. يلا كمان اضافه. لو ضفت له كمان اتش2 صلي على النبي يلا سي اتشاتك زي ما هي. ها وهنا اتش وهنا اتش. ها هنكسر الرابطه اللي فاضله. اتش شمال اتش يمين. هيبقى مين يا جدعان؟ هيبقى مين يا جدعان؟ مين ده؟ الكان. مين ده؟ يعني الالكاين بيقلب الكين ثم الكان. يعني بروباين يبقى بروبين يبقى بروبان. ده يأكد المعلومة اللي أنا كنت كاتبها الحصة اللي فاتت ملحوظة تحت. إن الراجل ده لازمه 2 مول عشان يتشبع. صح؟ لازمه كام مول؟ 2 مول. أهو اديته 1 ورجعت اديته كمان ايه؟ 1 اتش2 1 اتش2. هو انا ينفع لو عايز اوصل للايثان على طول ينفع اخد الراجل ده واكتب له ها زائد 2 اتش2. خلاص خد 2 اتش2 مره ايه؟ 1. صعبه. نسمع تحويله بسرعه سريعه من كربيد الكالسيوم. عايز ايثان. يلا سمعنا. اخد كربيد الكالسيوم هنقط عليه. ركز معايا. اخد كربيد هنقط عليه. هيدي اسيتيلين. هيدي مين؟ اسمه بالايوباك ايصاين. اسمه بالايوباك ايصاين. اعمل له هدرجه كم مره؟ مرتين. ايصاين يبقى ايسين. ايسين يبقى يا اما اكتب زائد 2 اتش2 يا اما اكتب زائد 2 اتش2. صعبه. صلينا على النبي. اول تاني. ايوه ايه؟ بص دي قصتنا احنا. مفيش شروط كتير ما اتكتبتش. فاهم؟ احنا بنعملها. صعبة فانا الكلام؟ صعبة بابا؟ صلينا على النبي. من نيسان. نيسان ها؟ نيسان. كيف تحصل على ايثان؟ يلا سمعني يلا. اخد نيسان ها اسخنه عند 1500. هيدي مين؟ اسيتيلين اللي هو اسمه ايه؟ ايثاين. هضربه مرتين. خدت بالك انت
الحكايه دي؟ ميس يعني مركب عنده كام سي؟ واحده، حولته لاس، عنده كام سي؟ 2. ميس حولته لايه؟ اس. ميس حولته لاس. خليك فاكر القصه دي. صلينا على النبي. استاذ محمد مش ههدرك، انا ههلك خلاص يا بابا ما تعيطش. يلا يا استاذ هتعمل ايه؟ ههلك. الاسم اتغير؟ لا. ههلك. الاسم اتغير؟ لا. نحط مين يا جدعان؟ بيرتو ماء البلوم اللي لونه ايه؟ احمر. هيزول اللون ولا مش هيزول يا ولادي؟ ها؟ لا رد على هيزول ولا مش هيزول؟ لان الباشا بيتفاعل بالاضافه. هنكسر الرده تبقى واحده يمين واحده شمال. ثنائي برومو ايسي. ثنائي برومو ايسي. ثنائي برومو ايسي. طب ولو تفتروا كمان بيارتو؟ يلا يا جدعان ها؟ هيبقى لها بي ار بي ار ها؟ بي ار بي ار. هيبقى اسمها رباعي برومو ايسان. رباعي برومو ايسان. يا مستر دايما اول اضافه من اين يقلب اي ومن ان يقلب ا. ده مبدا ثابت. من اين يقلب اي ومن ان يقلب ا. دي صعبه. اقول تاني على بركه الله. صلينا على النبي. زدنا النبي صلاه. ثنائي برومو رباعي برومو. دخلت 2 بي ار سموني ثنائي برومو. دخلت 4 بي ار سموني رباعي برومو. استاذ انت هنا ليه ما قلتش 1 1 2 2؟ لا ما انت اللي هتقول، انا مش لازم اقول. انت وانت بتسمي انت هتقول 1 1 2 2 رباعي برومو. انا بقى على الجواب بقول رباعي برومو على طول، لانه ممكن في امتحان اخر السنه يقول لك كده هو يقدر. هو يقدر. انت لا. عبد حبشي حقير. اوعى تنسى نفسك ها؟ لازم ترقم يا بابا. صلينا على النبي. عارف؟ ما زعلتش. المعدلين دول اهيف معدلين في الدنيا. حطيت 2 بي ار بقى اسمك ثنائي برومو. حطيت 4 بي ار بقى اسمك ايه؟ رباعي برومو. صلي على النبي. ما تيجي نحط كاشف غير متماسك. اتش ايه بي ار. يمكن ربنا يكرمنا كده نشوف هيجرى ايه بقى. انا اسمحوا لي يعني احط اتش سي. مش هتفرق يا استاذ. اتش سي اتش بي ار كلهم ايه ها؟ واحد. بس انا بحب اتش سي كده في دم خفيف شويه. جاهزين؟ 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 صلوا على النبي. حط لنا يا ابني هنا والنبي اتش سي. صلينا على النبي. حطينا اتش ايه؟ سي. مش سامع. حطينا اتش ايه؟ سي. مش سامع. حطينا اتش ايه؟ سي. رد عليا. لو حطينا اتش سي ايه اللي يحصل؟ عكس الرقم ها؟ واحدة يمين واحدة شمال. مين اليمين؟ مش هتفرق؟ ليه مش هتفرق؟ ده متماثل. صح ده متماثل. صح متماثل. طيب حطيت الاتش هنا ها؟ والسي هنا. استنى ده يبقى اسمه ايه؟ يبقى يباك. اهدى وسمي ها؟ هيبقى اسمه ها؟ بي سي ما فيهاش ايه؟ مشكلة ها؟ 1 كلور بي سي. تاني ها؟ 1 كلور بي سي. ده اسمه ايه؟ ايوباك. طب بالشائع بقى اسمه ايه؟ كلوريد فاينايل. اللي بتتناسى على طول. كلوريد فاينايل. يا جدعان الالكايل رابطه احاديه وسي ان اتش 2 ان زائد 1. لكن دي فاينايل بتتناسى. هي كلمه كده على طول. هتقعد فتره شويه تتناسى. كلوريد مين ده ها؟ فاينايل. استنى مش ده مستقبلك لو ما ذاكرتش؟ ممكن نعمل له بالمرة. يدي بولي
فاينايل كلورايد. مواسير الصرف الصحي، جزم، عوازل الاسلاك، جراكن الزيوت، خراطيم، صح لا؟ ارضيات. علمت عطيات ان زوجها سوف يتزوج عليه، فاغلقت عليه البيبان باحكام، وتركت له الشباك مفتوح بتاع المنظر، وسرقت الحذاء الخاص بالفرح. ساعد زوج عطيات في انه يروح الفرح ويلبس ايه؟ حذاء، علما بانه لا يمتلك الا حمض لا بلاش حمض زي، علما بانه لا يمتلك الا كربيد الكالسيوم. يلا ياخد كربيد الكالسيوم، ياخد كربيد الكالسيوم، ينقط عليه ينقط عليه يطلع مين؟ يطلع مين؟ ياخده يعمل له HCl، ياخده يعمل له اضافه ولا مش اضافه؟ اضافه. هيدي كلوريد فاينايل، كلوريد فاينايل، يعمل له بالمره بالاضافه يدي بولي فاينايل كلورايد، يعمل ماسوره ينزل عليها زي الصرصار الكربون، ويعمل حذاء يلبسه يروح مين؟ الفرح. صعبة صعبة. فشايف ان المعادلات دي مش مستواكم صح؟ طب نعمل بقى الاضافة الثانية. الاضافة الثانية يلا نحط له اتش مين؟ سيل. ثانية عشان هنا في تكة بربع جنيه. تكة بربع جنيه. يلا يا خالتي. يلا خدت ربع جنيه حلال عليك اهو. الفلوس جاية هتطلع على الركب. يلا بابا. حط الاتش اتش مين؟ سيل. صلي على النبي. الاتش فين؟ والسيل فين؟ ثانية يا جدعان. احنا هنا في مين؟ اتش وهنا في مين؟ سيل اصلا صح؟ يلا ندخل اتش سيل كمان. ها لما اجي ادخل اتش سيل هتخش عادي ولا تطبق فاركونيكول؟ لان الكلوريد الفاينايل الكين غير ليه؟ السي عندها اتش واحده، السي عندها اتش. استاذ فهمتك. هيا بنا الاتش فين والسي فين؟ والله الاتش هتخش على اللي عندها اتش اكتر صح؟ والسي هتخش هنا. تسمح لي اكتب الاسم ده اسمه محمد؟ واحد ثنائي كلورو واحد لما حطيت اتش سيل ورجعت حطيت كمان اتش سيل، انا دخلت الاول كلور واحده وبعدين دخلت كمان ايه؟ كلور. يعني انا دخلت كلور ايه؟ واحده ورا واحده، فدخلت عند نفس الواحده. بص الكلام ده ما حدش فاهمه، لو حد فاهم عربي كويس تاني. ها لما دخلنا الكلور دخلنا ايه؟ واحده ورا واحده، فدخلوا الاثنين عند نفس الواحده. بس محمد مش فاهم قصد سيادتك، ممكن ترد عليا؟ لو طلب مني حضر 1 و2 ثنائي كلورويثان، يعني عايز ادخل كام كلور؟ 2. طب عايز ادخل 2 بس، واحده يمين واحده شمال، وعايزك تبدا بالارقام. يعني عايزك تبدا بالاسيتيلين بس عايزك تحط كام كلور؟ 2 بس، واحده يمين واحده شمال. احط ايه؟ سيل 2 في الخطوه الثانيه. لا يبقى كده خدت 3 كلور. اتش 2 صح. احط اتش 2 وبعدين مين؟ سي 2. مش فاهم، افهمك قصدي. بص لي كده، احط عمري حبيبي سي اتشاتك اهي. ده كده مين؟ الكاي. انا عايز ادخل 2 كلور بس، واحده منهم واحده ايه؟ شمال. باشا خلاص حط 2 كلور سي 2 هيبقى يلا سي رابطه ثنائيه. نركز مع بعض. اتشابك زي ما هي بقت هنا سي ال وهنا ايه؟ سي. تعالى بقى على الثانيه حط لها اتش 2. في مشكله؟ هيديها سي كلها مين؟ اتشات. وانت عندك كام سيل؟ 2 سيل. ادي سيل ولا سيل؟ ايه الفرق بين ده وبين ده؟ هنا الاثنين كلور، واحده يمين واحده شمال. هنا الاثنين كلور نفس الذره. ده اسمه ايه؟ 1 1. ده اسمه ايه؟ 1 و2
خد الاحلى بقى، ان هنا حطيت اتش سي اتش سي، هنا حطيتها سي ال 2 اتش 2. المجمل النهائي هنا دخل اتشين وسي الليل صح؟ وهنا دخل اتشين وسي الليل، بس هنا واحده مع واحده، هنا اتنين مع بعض اتنين مع بعض. يبقى واحده وواحده هيطبق ايه؟ ماركونيكوف. انا بقى بحفظك اغنيه حلوه قوي. كل ما اقول لك واحد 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 اتش بي ار اتش بي ار او اتش سي ال اتش سي ال، او اطلب واحد واحد يبقى دخل واحده ورا واحده. لما اقول لك واحد واحد دخل ها واحده ورا واحده، اتش سي ال اتش سي ال، ها اتش بي ار اتش بي ار. ده كده في مشكله صعبه. او التاني صلي على النبي واحده واحده كده عليا يا مصطفى، عشان ربنا يكرمنا وتبقى الدنيا ان شاء الله كويسه فوق ما نتخيل. اهم تفاعل هيعدي عليك في حياتك في النص الاول في العمر. اعمل للاسيتيلين هيدرة حفظيه. يا مستر انا افتكرته تفاعل جديد، حاجه جديده، هيدرة حفظيه يعني هتديله ميه، وانت عارف ان الماء النقي الكتروليتي ضعيف، مقدار الماء يتغير منه مقدار ضعيف، يمكن لازم نخلي الوسط حامضي. قصه بقى الحمض يخش يكسر الرابطه وبعدين الماء تخش من الاخر، الماء هتخش صح. اتفضل معايا يا استاذ، اتفضل معايا لما نعمل هيدرة حفظيه للاسيتيلين، وعايزك تركز معايا وحياه ابوك لما تركز. اسيتيلين اديله ميه زائد اتش او اتش، سهم عليه اتش 2 اس او 4 40%، اتش جي اس او 4 60 درجه. دي شروط التفاعل. حمض الكبريتيك 40% واتش جي اس او 4 كعامل حفاز، والحراره عند كام؟ 60. انا حافظها على بعضها. لها اتش 2 اس او 4 40%، اتش جي اس او 4 60 درجه. اسمعها تاني ها، اتش 2 اس او 4 40%، اتش جي اس او 4 60 درجه. اسمعها منك تاني يلا ها، اتش 2 اس او 4 40%، اتش جي اس او 4 60 درجه. والتاني الظروف اللي بعمل فيها هيدرة حفظة تاني ها، اتش 2 اس او 4 40%، اتش جي اس او 4 60 درجة. صعبة؟ بص انت هتفهمني قوي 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 في اللي جاي. كالعادة انا بفهم، رحت راسم الراجل هو اتشاته زي ما هي، كسرت الرابطه واحده يمين واحده شمال. احط فين الاتش وفين الو اتش يا استاذ محمد؟ مش هتفرق. اهو الراجل ده ها كتبت هنا الاتش وهنا مين؟ الو اتش. لو قلت لك سمي الراجل ده وانت عاقل وذكي فانت هتقول لي ايسين واحد هيدروكسي ايسين. انت هتقول كده بعد الدروسيه ايسين. لكن اسمه الشائع هو اللي يخصني ايه بقى؟ اسمه الشائع كحول. ما اللي عنده اتش بنقول عليها كحول. والحيوان المربطه ثنائيه اسمها ايه؟ الفاينل. بتتنسى على طول، عارفها بتتنسى الكلمه دي والله. اعمل لها ايه؟ لسه متقاله من ثانيتين وبتتنسى كلمه. كحول الفاينل. اسمع تاني، كحول مين؟ كحول مين؟ ده مركب غير ثابت. ليه يا مستر غير ثابت؟ عمر الاو اتش ما تحب الرابطه الثنائيه. عده كحولات تحب الرابط مين؟ الاحاديه. يقوم الباشا مغير نفسه. استاذ لو غير نفسه مش هيبقى كحول، مش مشكله يبقى كحول، اهم حاجه نعرف هيبقى ايه. يقوم الباشا يعمل ايه؟ سي سي. كان هنا في كام اتش؟ 2، وكان هنا او اتش، وهنا مين؟ اتش. بص يعمل اكس ايه؟ وكان هنا في رابطه منها ثنائيه. يقوم كاسر الرابطه دي
كده فضل له واحده يمين واحده شمال، عشان هو ما بيحبش الربط معاه ثلاثي، يقوم واخد الاتش دي من هنا منزلها تحت. كده لو بقت ايه لوحدها، يقوم مطلع لها رابطه مين؟ ثنائيه. صعبه؟ بس ده كده ما بقاش كحول. ايوه، ما بقى اسمه ايه؟ اسمه بالراحه بعد ما اقول لك رمزه. ده ما CH3 CHO. اسمع تاني ها، CH3 CHO. اسمع تاني ها، مين ده؟ ده حب عمري يعني. ده حب عمري، حب عمري من ايام الكليه. هو ده حب عمري. اسمه اسيتالدهايد. الله عليا، اسمه ايه؟ اسيتالدهايد. ما تتكسفش ما تتكسفش. عيله في العضويه اسمها عده الالدهيدات. وعده زي عده الكحولات يا اختي، يعني انت خلاص كنت عارفه كل العائلات. مش في عيله اسمها عده الكحولات؟ وعده الكحولات فيها مين؟ OH. ما هو ده من عده الالدهيدات وعنده CHO. كل عده الالدهيدات عندها منها CHO. اي حد كده CHO الدهيدات. اسمه اسيتالدهايد. اسمه ايه؟ اسيتالدهايد. احبك وانت برضه كتير. اسمه يا جدعان اسيتالدهايد. حب عمري اسيتالدهايد. حب عمري اسيتالدهايد. اسيتيلين اعمل له هيدره حبسيه يدي اسيتالدهايد. بابا اقول كتير تاني، اسيتيلين اعمل له هيدره حبسيه يدي مين؟ اسيتالدهايد. اسمع رمز الاسيتالدهايد ده CH3CHO. قول بحماس من جوه. عايز تحفظ تاني ها؟ اسيتيلين اعمل له هيدره حبسيه يدي اسيتال. هيدره حبسيه في وجود مين يلا؟ H2SO4 40%، HGSO4 60. سمعي تاني ها؟ H2SO4 40%، HGSO4 60. عايز تاني كده تاني ها؟ H2SO4. كمل يلا مع بعض تاني ها؟ H2SO4 40%، HGSO4 60 درجة. ده كلام صعب حبيبي. اسمع بسرعة. من كربيد الكالسيوم كيف تحصل على اسيتالدهايد؟ اسمع تاني يلا. اخد كربيد انقط عليه، اخد كربيد انقط عليه، هيدي اخد الاسيد اعمل له هيدره حبسيه، اخد الاسيد اعمل له هيدره حبسيه بوجود H2SO4 40%، HGSO4 60 درجه يدي مين؟ اسيتالدهايد. حب عمري اسيتالدهايد. حب عمري اسيتالدهايد. كل ما اقول لك حب عمري اسيتالدهايد. استاذ ايه حب عمرك اسيتالدهايد؟ تحبه قوي للدرجه دي؟ قوي. ليه يا استاذ؟ من اهميته اسيتالدهايد. هو انت كمان مهم؟ هو مستر محمد بيحبك ليه يا اسيتالدهايد؟ قال لي اكسدني وانت تعرف. قلت له تعالى اما اكسدك. باشا لما هعمل لك اكسده هديلك اكسجين جايه من البرمنت جمال. دخل لي كده واحده اكسجين هنا، الله يوسع على اهلك ويكرمك. دخل لي واحده اكسجين هنا، هيبقى الرمز يا ابو الصحاب ها؟ CH3COOH. ايه؟ ايه ده؟ صح. ده يا نهار ابيض. مش ده اللي هو مش عند الفتك. مش ده الخليج اللي لو اديته اي حاجه فيها صوديوم يدي اسيتات الصوديوم. يا لهوي. انا كده ممكن اروح على الميزان. علمت عطيات
أن زوجها سوف يتزوج عليها. قررت تخدره ومعهاش غير انها تفحت في الارض وتطلع كربين مين؟ يلا بقى الحويله دي تحويلات راس الرجال الصالح. يلا تاخد كربين تنقط عليه تطلع اسكلين تطلع اسكلين تعمل له هيدرة حبسية تعمل له هيدرة حبسية هتدي اسيد الضهاي تعمل له توصل تفعله مع اي حاجة فيها صوت هيدي اعمل له تعصير يدي ميزان يدي ياخد الميزان استبدله 3 مرات تدي كلوروفورم تخطر او تخلص ليه عشان احنا زهقنا من عصيان ولا بتعمله تسيبيه يتجوز عصيان ده خليته قرعه. صلينا على النبي. لا عنيف الاسيتالدهايد ده. اسيتالدهايد مش ممكن كده. بص انا استحاله اوصلك واكسدك اوعى. انا مش ممكن اكسدك تاني يا اسيتالدهايد. قال لي خلاص اختزلني. قلت له تعالى اختزلك. قررت اعمل لك عمليه اختزال يعني احط لك H2 ادخل عليك H. يلا بابا. قال لي طب يلا اديني الاتشين كده واجمع شوفني. طب ادي سي وسي ادي سي 2 3 اتشات وانا حطيت 2 اتش 5. لا كده كتير يا جدعان. لا مش عايز افكر. لا باين مش ده الحصه اللي فاتت اللي لو نزعنا منه ميه H2 استروفور مركز عند 180 يدي ايثيلين. وما ادراك ما الايثيلين وتفاعلاته بقى. يا لهوي حب عمري اسيتالدهايد حب عمري اشوف اسيتيلين اكب له شويه ميه وانت مغمض كده هتكتبها اخس زي ما انت شايف. توصل لاسيتيلين تعمل له هيدرة حمزيه يديك اسيتالدهايد. ما تكتبش كحول الفاينايل اللي هوصلك عليه. احنا خطوتنا الاساسيه هيدي اسيتالدهايد ده المركب الثابت ده المركب غير الثابت. خد بقى السؤال اللي كان موجود في النماذج. بص النماذج سألوا قالوا ايه؟ ما هو ايزومير الاسيتالدهايد؟ هو ده صح بس طريقة الارتباط بتغير. يبقى ايزومير الاسيتالدهايد كحول الفاينايل. هذا مين؟ الفاينايل. وصلت للاسيتالدهايد اتبغدت بقى على نفسك كده اجسادها اختزال. عايز اروح لقيت الميثان ماشي عايز اروح لقيت الايه؟ اليسين ماشي. صعبه ظهرك ورا اسمها دي كده اسمها المنهج بتاعنا. في حاجه بقى اسمها لو حد يسال اسئله فهم. كحول ايثيلي اسمه بالايوباك وعايزك تركز قوي في اسمه بالايوباك. اسمه ايثان. بس ليه سموه ايثان؟ ايث عشان 2 سي ان عشان رابطه بينهم ايه؟ احاديه. اول يعني ايه اول؟ عشان عنده مين؟ اوش. كل اللي بيميز الكحولات اخرها ايه؟ اوش. طب والاسيتالدهايد من عده القلب دي ليه؟ قال لي عده سيات. قلت له وادي سي يبقى برضه كام سي؟ 2. قال لي ايثان قال عشان هو الدهيد عشان هو الدهيد فهي اسمها ايثانال. اذا ايث
بتقول لي ان هم كام سي؟ 2. وقال يعني من عده القال تهيدات عشان عنده سي اتش او. عنده يا جدعان سي اتش او. يبقى اي الدهيد هلاقي فيه مين؟ ها؟ سي اتش او. هيطلع اخره اسمه ايه؟ ها؟ ال ايثا نال الدهيد. الحمض في كام سي هنا؟ 1 1 2. اللي اسمه ايثان ويك. اسمه ايه؟ ها؟ ايثان ويك عشان عنده ايه؟ ها؟ سي او اتش. ما سمعتهاش عنده ليه؟ سي او اتش. اول ال ويك. اسمع تاني ها؟ اول ال ويك. تاني ها؟ اول ال ويك. اول يعني كحول وعنده او اتش. اول يعني كحول وعنده او اتش. اسمع تاني. اول يعني كحول وعنده او اتش. اخر مرة تاني ها؟ اول يعني كحول وعنده او اتش. الدهيد. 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 وعنده سي اتش او. وعنده سي اتش او. وعنده سي اتش او. ويك يعني حمض. الاخر ويك يعني ايه؟ حمض. وعنده سي او اتش. عنده سي او اتش. ده كلام صعب؟ فيها اي مشكلة؟ قول ويك. صلي على النبي في الاول. في حته كلنا ما بناخدش بالنا منها. اما كده اختزال يبقى كده يكسب؟ مش فاهم. كل الناس اول ما تشوف كحول ليسيلي انزع منه ميه. شوف انزع منه ميه. ما انا ممكن اخده اعمل له ايه؟ ها؟ يديها اسيتالدهايد. اسيتالدهايد كمان مين؟ اكسده. حمض مين؟ اسيد. اختزال. يبقى رايح اكسده راجع اختزال. تاني ها؟ رايح اكسده راجع اختزال. انا بقى بحفظها اول ال ويك. تاني ها؟ اول ال ويك. تطلع المشروع كده النهارده وانت نازل تركب مع السواق ما تدفعش فلوس تقول لها اول ال ويك. يقول لك ايه ها؟ اول ال ويك. اول يعني كحول. ال يعني الدهيد. ويك يعني حمض. قول آوي. الشاطر يرد عليا. كده حد شاطر. مناتج أكسدة البروبانول. حيث ايه؟ ها؟ بروبانال. ها؟ بروبانويك. دي فكرة عامة هناخدها بقى بالتفصيل في النص الثاني لما اتكلم عن الأولية والثانوية، بس دي فكرة ايه؟ عامة في النهارده. قول وي. تاني ها؟ قول وي. صلينا على النبي. لو حد ذكي عايز اكتب رمز بروبانول. او اتش. بس في بهايم بتكتب من الاول انت بهيمه وهتفضل طول عمرك بهيمه صغيره، بقره صغيره، عبد حبشي اسود حقيقي. فاضل لك رجاله كلمتين فعلا خالص. يا بقره يا صغيره، سيادك روابطك تفرعاتك. تاني ها؟ سيادك روابطك تفرعاتك. ما تفكرش في تشات. سياد روابط تفرعات. النهايه بتبين كل حاجه. انا اول ما سمعت كلمه قول عارفين ايه اول حاجه عملتها؟ البروب كام سي؟ 3. رحت كاتب سي 3 اتش 7. ليه 7؟ 3 في 2 6 زائد 1 7. الالكايل اساس كل شيء اللي منوره الدنيا. الكايل ماسكه في حاجه زفت الدين اللي على دماغها. طب بروبانال اول حاجه تكتبوها سي اتش او. الناس تتعلموها سي اتش او. البروب كام سي؟ 3. كتبنا واحده فاضل. اما البروب كام سي؟ 3. مركب كله فيه 3 سي. احنا كتبنا ايه؟ واحده فاضل 2. ها؟ سي 2 اتش 5. 2 في 2 4 زائد 1. اللي اتشاف على قد اللي قبلها. اللي بعدها دي ماسكه في حاجات ايه؟ تانية. هناخدها بالرسم بالتفصيل.
طب اسمع جروب اند ويك يلا مع بعض ها. COOH. جروب كام سي؟ 3. كتبنا 1 فاضل 2 سمعنا C2H5. صعبة أو تاني على بركة الله. قول قالوا صعبة فيها أي مشكلة؟ في معادلة كده يعني لو أنت فهمتها يبقى أنت بتفهم زيادة يعني، وأنا كده كده هقولها قدام بعدين يمكن تيجي معاك. في معادلة بيقول لك إن الأسيتيلين لو جبت 3 منه كم منه؟ 3. بالسابع كم منه؟ 3 أسيتيلين. 3 مين؟ أسيتيلين. وعملت لهم بلمرة ثلاثية في أنبوبة من النيكل مسخنة للإحمرار. تاني في أنبوبة من النيكل مسخنة للإحمرار. بلمرة مين؟ ثلاثية. بلمرة مين؟ ثلاثية. بالراحة خالص وأنت إنسان بتفهم ودنيتك جميلة و10 على 10. طقش الثلاثة دول في بعض كده هيبقى سي كام اتش كام؟ C6 H6 تاني ها. C6 H6. مش ده بنزين عطري ها؟ يعني من ألفاتي قلبت إيه؟ أروماتي. من ألفاتي قلبت إيه؟ أروماتي. بنزين إيه؟ عطري. طب بالمرة بقى ما دام جت السيرة وتلاقيكم شاطرين كده وفاكرينه، الراجل ده غير مشبع صح؟ بيتشبع بكام مول؟ شبع بكام مول؟ شبع بكام مول؟ أحلى واحد شيبسي يخش حالا القاعة. لو هدركت ده ب5 مول ايه اللي يحصل؟ ده سؤال عبقري. لو هدركت ده ب5 مول ايه اللي يحصل؟ قولي. هو بيتشبع ب3 مول صح؟ طب لو انا حطيت له 5 مول نفتالين؟ لا. هيتحرق؟ لا. ها؟ ايه؟ ال5 هيقولوا اكسات؟ قلت له سؤال لما اديله 5 H2 هيبقى اكسات؟ ها؟ ورا يبقى 2 مول صح؟ هياخد 3 ويبقى 2. هات شيبس بسرعه يا استاذ احنا زي كده. هياخد 3 ويبقى 2. حضرتك عدد زياده من هنا. الراجل عايز 3 مول صح ولا لا؟ فلو انت حطيت 5 هياخد ايه؟ 3 ويبقى 2. هياخد 3 مول بس. والله والله هياخد 3 مول ويتحول لاجسام حمراء. يتحول لاجسام ايه؟ حمراء ويبقى 2. والله ده كان سؤال ثانوية عامة 2011 بس كان جاي على الإيسايد على ساتلين. هتحلوه في المراجعة. كل اللي سألته له هو أنا لو حطيت 5 مول للأسيتيلين اللي يحصل؟ عادي خلاص هياخد 2 ويبقى كام؟ 3. طب البنزين هياخد 3. كل واحد بياخد اللي كافيه إن هو يتشبع. بعد ما تشبع ما ينفعش تحط لي هيدروجين، ما بقبلش ضغط الهيدروجين. أنا لما اتشبع ممكن تحط لي هالوجين وساعتها اتفاعل معاه بالاستبدال، لكن تحط لي هيدروجين هشيل اتش على اتش حاجه. الموضوع كان سهل جدا بس انتوا اللي بتصعبوه زياده. صلينا على النبي. زدنا النبي صلاه. نعم نعم طبعا ما جابهاش علينا، لم يذكرها في كتاب المراسم علينا الحمد لله. واحد صلينا على النبي. ماما اقفلي مذكرتك ظهرك ورا، وبعد ما اخلص خالص صور ودنك زي ما انت عايز. المخطط اللي انا هعمله ده انت هتصوره ليه؟ لان انت هتعمل اخوه بالظبط. صور اهو حضرتك هتعمل اخوه مش هو تعمل باسلوبك بشكلك باللي انت بتحبه، بس افهم الفكره العامه. في مشكله؟
دخولك الحصه الجايه هتسلمني مخطط نضيف، هقول لك اتفضل في الحصه. هتسلمني واحد كروته مش هتصل. لو لقيت معلومات مش مكتوبه زي اسامي المركبات بالعربي مش مكتوبه على المخطط مش هدخلك. بس هو نصيحه اهو. في مشكله في دي؟ المخطط اهو. اهو واحده بس، ورقه واحده بس، هتجيب ورقه اس 3 دبل وتعمل مخطط خط نضيف ليك انت لان هيكمل معاك. فانا مش هاخده منك، انا هشوفه كمل. في مشكله؟ صلى على النبي. لو انا عايز اعمل ربط بين الثلاث حصص اللي فاتوا، مين الوحيد اللي عنده القدره يدخلني على الثلاثه؟ اسيتيلين. عشان لما بعمله هيدره حفظيه كان بيوديني لغايه هنا اسيتالدهايد واقدر اتحرك يمين وايه وشمال. اسمعوني عشان فانا رحت كاتب وقلت ما دام اسيتيلين يبقى مفيش غير واحد، كربيد الكالسيوم. كربيد مين؟ الكالسيوم. تاني لو اسيتيلين يبقى مفيش غير مين؟ واحد، كربيد مين؟ كالسيوم. دي كده صعبة؟ هستأذنك كده بينا مع بعض. كنت أول ما بشوف كربيد الكالسيوم اللي رمزه يا CA C2 كنت بنقط عليها يا جدعان نقطتين ميه، نقط عليها يا جدعان نقطتين ميه. كان بيدي اسيتيلين، بيدي مين اسيتيلين C2H2. ده كارثه اهو. اسيتيلين في مشكله؟ وكنت اوتوماتيك اول حاجه بفكر فيها هيدره حفظيه. انا اشوف اسيتيلين اقول له اعمل لك ايه؟ هيدره حفظيه عشان تدي حب عمري. حب عمري مين؟ اسيتالدهايد. يا اسيتيلين نعم حب عمري اسيتالدهايد. احضره ازاي؟ اعمل له هيدره حفظيه، اعمل له هيدره حفظيه، اعمل له هيدره حفظيه. يعني ايه بقى هيدره حفظيه؟ احط له ميه اتش مين او اتش في وجود H2SO4 40%، HGSO4 60 درجة. في مشكلة؟ يدي ساعتها حب عمري. مين حب عمري؟ اسيتالدهايد. حد فاكر رمزه؟ CH3CHO. اسمع تاني CH3CHO. الحاجات المميزة يبقى مميزة أوي. اسيتالدهايد او ايثانال. وكنت اول ما اوصل للاسيتالدهايد ده محتار، اكسد ولا اختزل؟ اصل هو خلاص يا اكسده يا اختزال. ولو انا خدت سكه الاكسده زي ما كنا عاملينها كده، عملت مين؟ اكسده بالاكسجين اللي جاي من KMnO4 او ثاني كرومات اي عم اكسد يعني. كان الباشا اكسبته بتدي CH3COOH اللي كان اسمه حمض اسيتيك. اللي كان اسمه حمض مين؟ اسيتيك. وكنت اوتوماتيك لما اشوف حمض الاسيتيك وانا مغمض كده اقوم جاي مديله اي حاجه فيها صوديوم، فكان غالبا بديله NaOH. كان بيديني CH3 COONA. كان اسمها مين اسيتات صوديوم. ملح ابن ناس كده 10/10. واول ما اوصل لاسيتات صوديوم كنت بقعد اعمل له تقطير جاف. انا هكتب عليكم تقطير جاف. كنت بحط له ايه NaOH وعلى السهم CaO. تقطير جاف لاسيتات مين؟ الصوديوم بيدي ميثان CH4. حبيب قلبي ده بقى ميثان، ده اسمه ميثان. الميثان ده انا كنت اقدر ارجعه تاني اسيتيلين لو سخنته عند 1550. صح كده ولا لا؟ يرجع تاني مين اسيتيلين. انا ممكن الف لفه صغيره صعبه. طبعا لو وصلت للمثال انت ما كانش لازم ترجع سن تاني، كان ممكن بقى تعمل تفاعلاته.
ايه تفاعلاته؟ بالقلم الاسود الشيك الجميل اهو. اخد المثال، اول حاجه افكر فيها استبدال. ان انا اديله Cl2 في اليو في. تفاعلات استبدال عشان هو مشبع صح لا؟ يلا حد فاكر كانت هتدي CH3Cl. مهم جدا الحيوان ده. كلوريد ميثايل هاليد الكايل. يا جدعان ما تنسوش ده كارثه. كلوريد ميثايل هاليد ايه؟ الكايل. اعمل له كمان استبدال Cl2 في اليو في CH2Cl2 كمان استبدال Cl2 في اليو في يلا CHCl3 ده اسمه كلوروفورم مخدر غير آمن. كمان استبدال Cl2 CCl4 رابع كلوريد الكربون صح؟ مذيب ايه؟ وكان ممكن ما اخشش السكه دي خالص. يا مثال نعم هسخنك عند 1000 بمعزل عن الهواء. تقطير اهدافي كان بيدي اسود الكربون واثنين هيدروجين. الباشا ده كان اسمه اسود الكربون. مش ده بتاع بقى الجزم والاحذيه والقصه دي؟ وكان ممكن ما اديلوش تسخين عند 1000، كان ممكن اخده كده واقول له تعالى هديلك ميه في 725 وعامل حفاز. كان هيدي مين؟ حد فاكر CO زائد 3H2 خليط من اول اكسيد الكربون والهيدروجين كان اسمه غاز مائي. غاز ايه؟ مائي. صح؟ طيب انسى الجنب ده خالص. اسيتالدهايد نعم. حب عمري نعم. حب عمري انا عايز اعمل لك اختزال. قال لي يلا بينا. لو قررت يا مستر تعمل لي اختزال بالH2 فانا هدي C2H5OH عشان بس حضرتك عارف. ده اسمه كحول ايثيلي. كحول مين؟ ايثيلي. قلت له ماشي عرفت عايز ايه؟ قال لي ده بقى تنزع منه ميه نزع ماء BH2SO4 كونك عند 180 هيطلع ايثيلين C2H4 ايثيلين. المشكلة ان ده ما ينفعش يرجع كده. لكن ده كان ممكن يوصل لسليم بدل اللفه الطويله دي. لو خدت C2H2 كل اللي عملته له هدرجه H2 كان هيبقى سليم. فحضرتك مش لازم تلف اللفه الطويله العريضه دي كلها، يعني الموضوع كان ابسط من كده. انت تاخد الاسيتيلين تدول H2 يبقى منها ايثيلين وخلصنا. صعبه. استاذ محمد الراجل ده كان ليه تفاعلات. ايوه والله يا جدعان انا عارف ده ليه تفاعلات تانية ما اختلفتش معاكم. تفاعلاته اهي. الراجل ده يعمل له اضافه BR2 كان هيبقى C2H2BR2 ثنائي برومو ايثيلين. مش هو ايه؟ هيبقى ايه؟ ولو كمان BR2 يلا هيبقى C2H2BR4 رباعي برومو ايثان. صح لا؟ لو هدرجته هيبقى ايثين ثم ايثان. اخطر تفاعل عنده اهو ده بقى. ان انا اديله اتش مين؟ سي. حتى ارسمه لكم عشان ما تنسوش. هيبقى سي كلها اتشات ما عدا واحده مين؟ سي. ده اسمه كلوريد اي. ولما اديله كمان HCl استنى عشان اعملها لكم بشكل احلى. ثانية واحدة هظبط لكم انا الدنيا بشكل اجمل عشان يبقى كله ماشي جنب بعض. هو الاسيتيلين اهو. لو اديته اتش مين؟ Cl هيبقى CC. ركز اهو. هيبقى هنا في مين؟ Cl. ده اسمه كلوريد
فاينايل. خدوا ايديها فاينايل. ولما اديله كمان HCl هيبقى CC. نركز بقى بالله عليك، لا هنا في CL وهنا في CL عشان هتطبق قاعدة مين؟ ماركونيكور. في مشكلة؟ صعبة؟ هيتكون ايه؟ سمعني الاسم. 1 ثنائي كلورو إيثان. استاذ محمد ليه كتبت دي هنا؟ ركز بقى معايا. انا حطيت HCl و HCl. طب لو انا حطيت H2، بص في Cl2، نركز بقى هنا. انا هيبقى المنظر CC بس هتبقى هنا C. اذا يلا 1 و2 ثنائي كلورو إيثان. ايه الفرق بين الاثنين؟ اتشين وسي في اعتراف، بس لو خدت HCl يخش كلهم على نفس الايه؟ الزعل. ولو خدت H2Cl2 واحدة يمين واحدة شمال. صعبة؟ ما ننكرش ان زي ما الراجل ده نزع ميه، حضرتك وانت بتضيف الميه اتش مين او اتش في H2SO4 كونك عند 100 وكام؟ 10. اسمها هيدرة حرف زي. يبقى نزع ميه اضافه الميه تحرك من الزاج مع كحول الإيثان. كان في تفاعل بقى، اخطر تفاعل للراجل ده H2O زائد O جايه من كمانوفور. هيدي C2 يلا H2 C2H4 OH باي 2. مين ده يا جدعان؟ إيثيلين جلايكول. ده كده كل ما يخص سيادتك من ساعة ما بدأنا لغاية دلوقتي. صعبة؟